فلوسك وين تسفرك حاليا؟ ممكن تركيا. راس الشارع مالتنا. يعني ما تسفرك الدولة ومحافظة؟ لا لا لا. ان شاء الله الله يرزقك. الله يا حبيبي يخليك. ويوفقك. الله يسلمك. اي دولة، تركيا، تايلاند، انا اي تركيا اريد. اي دولة أي تريد دولة أريدها. تقدر توصل لها ان شاء الله. الله يسعدك يا حبيبي، شكرا لك. ايران. يعني على قد 200 دولار، 300 دولار؟ لا يا أبا. ايش قد؟ 1500. 1500 تقدر تروح بيها ثلاث دول. ايش، وين اروح يعني ثلاث تروح دول؟ ايران، لبنان مثلا. ايه. سوريا، تركيا. اي، اروح اين ذني ثلاث دول ما يخالف. نعم. هواي دول بس اوروبا. وين باوروبا؟ باريس. باريس، تبقى لنا هناك اسبوعين ثلاثه. فرنسا. اي، غير جو هناك. ان شاء الله. والله حاليا تودينا الى لبنان. لبنان. اي، على قد 500 600 دولار. نعم. هذا اعلى شيء. اي، maximum حاليا. نعم، ان شاء الله الله يوفقك وتزور كل الدول يا ان شاء الله، هو هذا طموحي يعني. ان شاء الله. اسافر الى اكثر من دوله. وانتم اصدقائي، فلوسكم وين تسفركم، ليا دولة؟ اكتبوا لنا بالتعليقات وشكرا.